فييرا رينيتشي السفاحة الحسناء قتلت جوزها وابنها وعدد كبير جدا من الشباب والرجالة. رغم ان هي جميلة، لكن الجمال ده كان وراه شيطان كبير في شكل انسان، والجريمة دي بتثبت لينا ان الجمال مش كل حاجة في الدنيا. جريمة بشعة وتفاصيل مرعبة، القصة الكاملة. اللي قدامنا في الصورة دي فييرا رينيتشي اتولدت في رومانيا سنة 1903 لأم رومانية وأب روماني. عاشت حياة كلها رفاهية لأن أبوها كان راجل ثري، وعيلتها كانت من أشهر العائلات الثرية في بوخارست عاصمة رومانيا اللي عاشت فيها فييرا طول حياتها. وكانت من صغرها بنت جميلة، وكان كل الناس اللي بتشوفها تعجب بيها من شدة جمالها. لحد ما في يوم وهي عندها 13 سنة أمها ماتت. أبوها خدها وراحوا عاشوا في يوغوسلافيا، ولما تمت سن 15 سنة كانت كل الشباب ورجالة الحي اللي كانت بتعيش فيه معجبين بيها، وبدأت حياتها من الوقت ده في علاقات عاطفية كتير، وكانت سبب في فشل وخراب علاقات زوجية كتيرة جدا وخراب بيوت، لأن هي كانت بتهرب من بيت أبوها من وراه مع رجالة أكبر منها في السن، وفي رجالة منهم كتير جدا كانوا متجوزين. لحد ما في يوم قابلت واحد اسمه كارل شيك من النمسا، والراجل ده كان شغال رجل أعمال وعنده أملاك وحسابات في بنوك سويسرا. وبعد ما اتعرفوا على بعض اتجوزوا، وكانوا عايشين حياة سعيدة جدا، وخلفت منه ولد اسمه لورينزو وكان ابنهم الوحيد. وكانت فييرا في الوقت ده ست مثالية جدا زي أي ست بتوفر الرعاية لابنها ولجوزها. لكن فييرا بعد فترة حست بالملل بسبب انشغال جوزها على طول في شغله وقلة اهتمامه بيها، وبدأ يجيلها شك ان هو بيخونها مع واحدة تانية وما بقاش يحبها. وعلى الرغم ان مفيش اي دليل على خيانة جوزها، فقررت فييرا ان هي تتخلص من جوزها علشان من هنا تتحول فييرا من واحدة جميلة تتحول لسفاحة. وهنا تبدأ الحكاية. فييرا بعد ما قررت ان هي لازم تتخلص من جوزها لما رجع من شغله عملت ليه الاكله اللي هو بيحبها وحطت له السم في الاكل وبدأ ياكل منه. وبعد لحظات جوزها مات في ساعتها علشان تكون اخر اكله ليه. المهم ان هي عملت له الاكله اللي هو بيحبها وسحبت جثته وحطتها في صندوق في بدروم البيت. والبدروم ده كان بيعتقوا فيه النبيذ وما كانش حد بينزله كتير. ونشرت خبر في الحي بتاعها ان جوزها جارها مع واحدة تانية وسابهم ومشي. وبدأت كل الناس في الوقت ده تتعاطف معاها. وبعد سنة عملت اشاعة تانية ان جوزها خبطته عربية ومات. وبعد شهر على خبر وفاة جوزها اتعرفت على واحد اسمه جوزيف واتجوزته وعاشت معاه لفترة قصيرة. ومع مرور الوقت وبنفس الطريقة اللي موتت بيها جوزها الاولاني موتت بيها جوزها التاني. حطت له السم في الاكله اللي هو بيحبها وحطت جثته في صندوق في البدروم. في الوقت ده ابنها كان بيسألها كل شوية عن ابوه وما كانش مصدق القصة اللي كانت بتقولها. وعلشان تتخلص من ابنها دخلته مدرسة داخل في منطقة بعيدة علشان ترتاح من الأسئلة بتاعته كل شوية. ومرت الأيام وابنها كبر وقرر ابنها ان هو يتجوز من غير ما يقول لها، وده كان بمثابة سكينة ليها. وفي يوم ابنها راح لها علشان تديله فلوس علشان يحضر لجوازه ويجهز البيت اللي هو هيعيش فيه، لكن هي رفضت ان هي تديله فلوس واتخانقوا مع بعض. ابنها في الوقت ده قال لها انا مش بطلب منك صدقة، انا بطلب حق الشرعي في ميراث ابويا. قالت له انت مالكش حاجة عندي. ابنها في الوقت ده بدأ يتعصب وقرر ان هو ياخد حقه بنفسه. وفي نفس اليوم بالليل امه راحت تزور واحدة صاحبتها، بدأ يفتش في البيت حتة حتة وشبر شبر ونزل لبدروم البيت اللي بيخزنوا فيه النبيذ. وما كانش نزل البدروم ده من ايام ما كان صغير. ولما نزل للبدروم لقى الدنيا ضلمة وطالعة منه ريحة معفنة جدا. وهو بيدور شاف صناديق ورا براميل النبيذ الكبيرة، وكان الصناديق حديد وعليها قفال.
في الوقت ده هو كان مفكر ان امه مخبية كل الفلوس والذهب في الصناديق دي، الا ما كانتش حطت عليهم قفال حديد، وبدأ يدور على اي حاجة يكسر بيها القفال دي لحد ما لقى فاس كبيرة مسكها وقعد يضرب بيها قفل اول صندوق، وفعلا قدر يكسر القفل ده. واول ما شال غطا الصندوق حصلت له الصدمة من اللي عينه شافته. الصندوق اللي هو كان مفكر ان هو فيه فلوس او ذهب لقى فيه جثة متحللة، وقعد شوية ولما فاق من الصدمة بدأ يكسر قفل الصندوق التاني، ولما شال الغطا لقى فيها جثة تانية متحللة، وبدأ يفتح كل الصناديق علشان يتفاجأ بعدد كبير جدا من الجثث. فعرف انها قتلت ابوه، وعرف كمان ان كل عشاق امه اللي كانوا بيدخلوا البيت وما كانوش بيخرجوا منه كان مصيرهم صندوق بقفل. ولما رجعت امه للبيت قال لها انا عرفت سرك وعرفت سر البدروم، لكن انا مش هبلغ الشرطة، لكن بشرط واحد، تديني نصيبي من ميراث ابويا. لكن امه بخبث الشيطان بدأت تضحك وتقول له انا كنت بهزر معاك وهديك اللي انت عاوزه، انا ليا مين اعز منك، لكن الفلوس هديها لك الصبح علشان اروح اجيب لك فلوس من البنك. ابنها في الوقت ده اتبسط وراح حاضنها وقال لها انا اسف على كل الكلام اللي انا قلته. وفي نفس اليوم عملت لابنها العشاء واديته كاس نبيذ شرب منه علشان يلاقي نفسه على الارض قاعد يصوت من شدة الالم اللي في بطنه، ووشه ازرق وبدأ يبص لامه. امه جريت عليه وحضنته وقعدت بايديها تمسح له وشه وقالت له في ودنه الموضوع مش هيطول، ما تخافش يا حبيبي، امك معاك. وبعد 3 دقايق ابنها مات. سحبت جثته ونزلت بيها على البدروم وحطته في صندوق حديد علشان ينضم للجثث الباقية، وطلعت وكملت عشاها عادي جدا ولا اكن في اي حاجة حصلت. الغريب ان هي كانت من وقت للتاني بتنزل البدروم ده وتقعد تعيط وتقول لكل الجثث انتم وحشتوني، وما كانش حد عارف عنها اي حاجة ولا قدر يمسك عليها اي دليل. لكن فعلا اللي بيوقع الست بتكون ست زيها، والست دي هي اللي اكتشفت كل جرائم فييرا، لكن بالصدفة في يوم واحدة عندها نفس المرض بتاع فييرا اللي هو داء الشك والغيرة، وكانت بتراقب جوزها من وقت للتاني. وفي يوم مشيت ورا جوزها لقيته دخل بيت فييرا، لكن دخل وما خرجش تاني، وعدى يوم وعدى 2 وجوزها لسه ما خرجش. الست دي راحت بلغت الشرطة ان جوزها دخل البيت وما خرجش منه تاني وبقاله كام يوم مختفي. الشرطة راحت لبيت فييرا وبدأت تفتش في كل المكان، ولما الشرطة نزلت البدروم ولقوا صناديق كتير، ولما فتحوها كل الشرطة في الوقت ده جالها حالة صدمة من كمية الجثث اللي موجودة في الصناديق. لقوا وقتها 32 جثة كلهم رجالة وأعمارهم مختلفة، يعني فيهم شباب صغير وشباب متوسط ورجالة كبيرة، واتقبض عليها واتحكم عليها في الوقت ده بالسجن المؤبد. وبعد كذا سنة وهي في السجن في يوم فتحوا الزنزانة عليها لقوها ميتة. قول لي رأيك في تعليق، هل دي ممكن تكون عوامل نفسية رغم ان هي جميلة، ولا دي عوامل إجرامية موجودين فيها من صغرها؟